السلام عليكم حبيباتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بما انني شاركنا مع بعضياتنا كل شيء، شغالات، العبادات، الحمد لله كل شيء، غنشارك معكم جليليبتي ديال العيد. بصراحة هي ماشي خيطتها على وديت نيه العيد، انا ما كنلبسش جلال بزاف، ما كنلبسهمش، ماشي ما عنديش معاهم، ولكن ما كنلبسهمش بزاف، ولو كنصوبهم ما كنلبسهمش بزاف. هاد جليليبه صراحة كنت مخيطاها، عجباتني déjà واحد النهاريات من واحد الخياط، وعجبني هاد التشكيل، خيطتها وبقات محطوطة ما عمرني لبستها حتى دابا. كنقول خصني ندير جليليبه في هاد العيد، ضروري ما كنلبس في العيد الاضحى وعيد الفطر جليليبه هكا، داك النهار الاول ولا الثاني ولا دا صافي، وكنميك عليها من غير السخره وشي بلاصة اللي هي قريبه. انا نتفكرها وانا نمشي قلت لها اجي انت يا جديدة محطوطة، هذه هي الفرصة. اصلا الخياطة طليت عليهم، الخياط نيت اللي مخيط لي هاد الجليليبه طليت عليه، قلت ليه واش تقدر دير لي شي حاجة غير رقيقه بي هكا طريسنات وهادشي، قال لي لا اختي ما يمكنش. وانا نقول ليه صافي اخويا لهلا يعذبنا اودي، جلابيتي باقا جديدة ما عمرها تلبسات غنلبسها. والدار عجبتهم بزاف، الناس اللي قراب لي وهادشي هما اللي قالوا لي زعما لبسيها، علاش غادا تخليها محطوطة زعما وتصوبي شي حاجة اخرى، مادام باقا جديدة لبسيها، واخا علاش لا. وحتى هي بغيت نشاركها معكم. التصوير ما كيعطيش الحاجة حقها الصراحة، ال couleur ديالها زويون، الازرق وال dégradé ديالو. كنت حطيت تشكيلات ديال الفولارات اش غندير معاها، ولكن في الاخر درت معاه هذا هو اللي جاني على شكل الطرزه اللي فيها، صراحة جا ميت معاه. الله يعطيكم الصحة. شكرا البنات اللي قالوا لي بصحة النقش، غير داكشي ديال الزربه، شكرا الله يعطيكم الصحة.